بغداد السائح يتحفكم بهذه الكلمات المعطلة والمبطنة في نفس الوقت. تفضل. لحون الذاكرة هي إلى شقيقي من رحم الوطن الذي قال لي ذات يوم: إذا وجدته فصيح اللسان كثير الإحسان فاعلم أنه من المدية أو تلمسان إنه سليمان. لحون الذاكرة أرى وطني الرقراق، أرى وطني الرقراق سالت بواسله لتطفئ حقدا أضرمته مشاعله، وأسمع في الألفاظ صيحة نخلة يطاولها جذع الوغى وتطاوله، كأني على درب القصيدة أكتوي بشوق إلى معنى تلوح منازله. فكم رجل للأرض يسكب روحه ويلقي بها نبضا جميلا يحاوله، يبوس الثرى في راحتيه دماءه وتعزف مجدا بالسلاح أنامله، وتهوى تجاعيد التراب عناقه ضياء تذيب الحالكات جداوله. يراه العدا غيما، يراه العدا غيما من الطهر باكيا، فتجلدهم بالأمنيات هواطله، ويبنون حزنا شائك اليأس عاليا، وتهدم أحزان العيون معاوله. بنادقه الخرساء تقنص ليلهم ولا يقنصون الصبح حين يواصله، ويعوي رصاص المجد، ويعوي رصاص المجد في غابة الرؤى، فيبصره الديجور نورا يقاتله. هو الطين معجون بعيني بلاده، تفجر أحلام الغزاة قنابله، ويقطف من دوح الشهادة قلبه، ويقطف من دوح الشهادة قلبه، وينبت قلبا ثانيا فيغازله. فرنسا، فرنسا تخيط الذل ثوبا منمقا ويلبسها عارين لما تقابله، فعار طويل بات ينسجه الردى تشاكسه الأكفان حيث تشاكله، وعار كما الأسمان تنزعه الصبا يمزقه صدر الجهاد وكاهله. فما العمر إلا كالسنابل إن يذق لهيب الخنا تحصد سنينا مناجله، عدو يدوس الحب عشب حكاية وتصلب أقمار الصمود جحافله، يحاصر أنفاس الجبال ويتقي نزيف هضاب بالرزايا تبادله، فلا حجبت ضوء الخلود سجونه ولا كسرت جيد الفداء سلاسله، يفر إلى بحر اللحون سفينة وتقذفه بالذكريات سواحله، فإن صد موج النصر أغرقه الأسى، وإن عاد للأوراس فالخوف قاتله، وإن عاف بوحا طاردته رماله، وإن سل جرحا أغمدته قبائله. وإن عاف بوحا طاردته رماله، وإن سل جرحا أغمدته قبائله، يكاد شهيد أن يبرعم عزه لتثمر في غصن الزمان شمائله، ينام هلالا في اخضرار سمائه، ينام هلالا في اخضرار سمائه، ويحمر نجما كلما ابيض شائله، وينمو وفاء وارف الحب والمنى لتقرأ ظل الوشوشات رسائله، إذا قرأ التاريخ وجه مجاهد أضاءت تقاسيم الحروف فواصله، أضاءت تقاسيم الحروف.